كنت ديك النهار تكلمت لكم على سان بيدرو في نطار. إيه ها هي الفابريكا ديال الملح، وكنت قلت لكم بحال اللي فيه الحكه ولا الجربه ولا الاكزيما، كاين واحد التراب هنايا اسود كيدهنوا به الجلد ديالهم، بحال كان شي عيالات ديالنا كيحشموا ولا كلش. غادي نوريكم هاد الجهه، هي مستوره. شوفوا الفابريكا ديال الملح راه هنا، الريستوران اللي لاصقه في كسميته. غادي تجيو تمشاو تمشاو في هذه، يقول لها ليانا ليانا، حتى تحدوا الشباك، لان واحد الجهه محتفظه عليها الحكومه فين كيولدوا الطيور، يعني بروتيخيدها، يعني ما يقدر. فين يكمل الشباك غادي تدورو دورو من تكونوا جايين على اليسر، لا على اليمين، دورو على اليمين فين يكمل، فين دايرين عليها الشباك، لان دايرين واحد الجهه الشباك، كاينه الفابريكا الريستورا تجيو موراها. ها الجهه فين كاينه، غادي انا ندهن راسي درك في الدرا، زينا الحكه الجربه الاكزيما كلش، هاي كلشي. ها هي هنايا، ها البحر فين، ها البحر، ها الشباك. شوفوا شوفوا فين راه يبان لكم الشباك، شتو باش تفهموا كلش. فين يحدد الشباك، دروع اليمين، لان واحد الجهه مزربين عليها، الجهه اللي مزربين عليها كي فين يوصل الشباك في القنت، الدورو على اليمين، غير دروع اليمين راه تبان لكم الفابريكا راه وين تاع الملح، وتبان لكم الريستورا هذيك راه وين. ها هي تاني كاين هنايا، هذا هنايا فين بغات العيالات ولا بنات ولا كلش، هاد الجهه مستوره ما يبان فيها حتى شي واحد، يقدروا يتعراو ويدهنوا راسهم بهاد التراب وكلش، راه زين للجلد، الحكه الجربه الاكزيما كلش، صالح حتى الحبه الشباب. ها هو فين، غادي نبين لكم، ها هو التراب، ها هو التراب راه كحل هنا، راه يبان بيض، ها هو التراب، شتو التراب كي داير كحل، ها وكحل، تحفروا عليه في الاول يبان لكم صفر، ولكن تحفروا عليه، غادي انا ندهن راسي باش يبان لكم كلش. ها هو وين، ها الجهة فين مستورة ما يشوفكو حتى شي واحد. انا شفت ديك النهار واحد المغربية هنايا هي والراجل ديالها، ها هادي مستورة وبعيدة، شوفوا البحر بعيد. راه وين الملح فين يبان، راه المدينة وين تبان، هادي يقول ليها لا يانا فين تحدو دايرين الشباك، ديك مزربين على هذيك الجهه اللي كيبردوا فيها الطيور. ها هو كنوري لكم كاع الشباك، نزيد حتى لعندو تما، بغيت نساعدكم تاني، كاين اللي يجيهم مدريد اللي يجيهم كلشي. هذا راه مزيان، ها التراب هنايا، ها الطين، هو طين كحل صالح للجد، الحكه الجربه الاكزيما. ها هو الشباك باش تعقلوا عليه، هاد الجهه محتفظه عليها للبروتيخيدا البلديه. ها هو الشباك، شتو فين تحدو الشباك، ها هو الشباك شتو مزربين عليه، غادي تجيو وهي مستوره ما يشوفكو حتى شي واحد. بالنسبه للعيالات ها، واخا تكون محتاجبه مسكينه ولا كسميته، يجيو هنايا وها هما كلشي، وما حتى شي واحد ما يتعدى عليكو هنايا لا كلش. وطلعوا الطين، واللي ما عرفتها شو كانت عندي الوقت والله تكتب لي ونجي حتى لهنا ونوري له هاد البلاصه. غادي انا نطلي راسي في الطين ونوري لكم دروك. هذا هو هذاك التراب اللي كنت قلت لكم، ها هو وين كيشدوه وكيطلعوا الجلد ديالهم. هذا زين للجربه الحكه الاكزيما كلش، بزاف الناس اللي كيطليوه. هاد الجهه مستوره، راه كاينه الفابريكا اللي هي موراها، وهاد الجهه يقدروا يجيوها عيالات، يجيوها رجال، ناس عائله كلش. وها هي ساهله هنا، وتدهنوه وتقعدوا واحد جوج سوايع، والبحر راه قريب لكم هنايا. هاد راه زينة الجربة والحكة، كاين الناس اللي ما عارفينهاش ولا، كيجيو الناس من بلدان، من أمريكا، من فرنسا، من كلش. صالحة لحب الشباب، كاين بحال الناس اللي مدريد كيجيو هنا وما يعرفوش هاد البلاصة. ها اسود كحل، وراه زين هذا مزين طول الجسد، كتجي الناس من قنت لقنت، وكاين اللي يخليه النهار كامل، وكاين اللي يخليه غير 3 سوايع ولا تقعدوا في الشمس، ومن تقعدوا في الشمس ها
زي اللي حب الشباب، زي الحكه، زي الجربه، لاكزيما، كاين اللي ما عرفاش هذاك الحب اللي كيتبوق حاشاك ويخرج منه القيح، هو راه زين بزاف. هذا راه معروف هاد الجهه هنايا في مورسيا، يجيو تعرفوا من قنت لقنت، وكاين بزاف العربيات اللي ساكنين هنايا في سان بيدرو وما عارفينش هاد الجهه. بصح هاد الجهه مستوره، كاين واحد الجهه من هي مفضوحه، بصح هاد الجهه اللي هنايا مستوره بحال عائلات وكل شيء، يجيو لهنا ما يشوفوا حتى شي واحد. ها هي فين الفابريكا، كتشوفوا فين مزربين، كتجيو على اليمين هذه يقول لها لايانا، لا بلايا لايانا، باش عاقل عليها، لا بلايا لايانا، عامره تعرفيوا هاد الجهه مستوره. ها هو التراب بحال ها زين بزاف. تعرف يجيو من كل قنت على حساب هاد التراب، ولكن كاين مساكن العرب اللي هنايا ما عارفينوش وساكنين هنايا وزين للجلد. وتقدروا غير هنايا تشلوا راسكو عاد تمشيو للبحر، حتى هنايا تقدروا تشلوا ريسانكو بلا ما تمشيو للبحر. ها هو وين قريب، هو البحر هنايا، وهذا ثاني كاين تشلوا راسكو هنا واحد شويه عاد تمشيو للبحر باش تشلوا. بحال في الصيف تقدروا ديروها، وراه معروف هاد الجهه ديال هاد التراب هاد الاسود. ها كاين الناس اللي جايين برشلونه طراغونه وما عارفينوش. ها التراب غادي نوري لكم التراب، ها هو كحل اسود، ها هو، وهذا راه زين لا الحكه ولا الجربه ولا الكوبا ولا لاكزيما، تعرف يجيو من قنت لقنت، من قنت لقنت. الناس اللي فيهم ساكن الحبوب واللي فيهم الحساسيه الجلد ديالهم، هذا راه ضربه ببطله. ها بصح كاين العربيات هنا اللي ما عارفينهوش، هذا راه جاي في لايانا، لا بلايا لايانا، مور ريستورا فين كاينه الفابريكا، هاد الجهه مستوره، تقدروا تجيو للناس العائله والبنات واخا يكونوا محجبات يجيو لهنايا، ما كانش اللي يشوفكم تدخلوا هنايا، هاد الجهه مستوره. كاين واحد الجهه من لهيها قريبه للمدينه، ولكن هذيك الجهه صعيبه فيها الناس يفوتوا كلش، بصح هاد الجهه جايه في الجهه في كيولدوا الحيوانات وكل شيء، يعني بروتيخيده، يعني ما يقدرش الصياد ولا دير صياد الطيور اللي كاينين هنايا ولا كلش، علاش دايرينها هكا. ولكن غادي تفوتوا الريستورا والفابريكا، زيدوا تزيدوا، كاين مزربه، كاين مزربه واحد الجهه كيوصل القنت نتاع الزريبه، يا رياض الزريبه، راني وريت لكم الزريبه داك بالشباك، الي دوروا على اليمين، غير دوروا على اليمين راح تبان لكم، ولا ما كانوش عارفينها الناس، انا نوريها له. هاد الجهه زينه للعائلات، وراني اكتشفتها انا، شفت واحد النهار واحد العربيه هنايا نديرها، انا كنديرها شحال من مره انا والبنت ديالي كل ما نجيو لهنايا، لان انا هذه البحر ديالي الزين، وهو هذا بحال اللي راني في السعيديه، بحال اللي راني في وجده، يعني الرمله وكل شيء، وزاد فيها هاد التراب، لان كنا نمشيو من قبل حتى لهذيك الجهه، حتى اكتشفت المقالزه وفرنساويين يدخلوا هنايا بالعائلات ديالهم، في الصيف كتلقاوها عامره، بصح هاد التراب راه زين، نوريكم هاد التراب، ها هو التراب، شوفوا ها هو اسود، هذا راه مزيان لا الحكه ولا القوبه ولا الجربه ولا الكلش. ها يا عارفي والله الا كيجيو من قنت لقنت، ناس اوروبا كاملين يجيو هنايا لمورسيا سان بيدرو على حساب هاد التراب، حكا الجربه لاكزيما القوبه، ويقدروا يجيو محجبات ولا عائله وكل شيء. وهاد الجهه راه جايه من جهه الفابريكا، كيقولوا لهاد كي سميتها لايانا. انا بغيت نشارك معكم هاد الشيء، وها هو، شوفوا الوجه ديالي كي ولا، ولكن زين الجلد، الحكه، الجربه، كل شيء كيجيوهم قنت قنت، وكاين اللي ما عارفوش كاع. وتقدروا غير هنايا تشلوا راسكو، لان هنا الماء شويه مالح، لان هاد الارض مالحه، ها لان يقول لها سالينه، ها ها إيه، تقدروا تشلوا راسكو هنا في الملح، لان زين الملح للجسد، لان هاد الجهه مالحه، من لهنا كيخرجوا الملح وكل شيء، هاد الجهه مالحه زينه، تشلوا راسانكو هنايا، تقعدوا واحد جوج سوايع ولا في الشمس ولا ثلاث سوايع ولا اللي قعدت كاع النهار، تجيبوا الماكله ديالكو كل شيء، ومن بعديها من تجيبوا الماكله ديالكو كلشي راكم مريحين هنا بالولاد ديالكو كلشي، ودوشوا هنا لان الماء هذا مالح، دوشوا واحد شويه تحيدوا هذيك الكحوله، ومن بعديها تمشيو للبحر تحيدوا كسميتها، تحيدوا كاع داك الماء، واللي حشمته مسكينه بعدا تحيد غير هنا بالملح، ومن تمشي للدار ديالها تدوش،
رجال عيالات كل شيء يجيوه من قنت لقنت. بغيت نوري لكم هذا الشيء وبغيت نشارككم معكم هذا الشيء، وبالسلامه عليكم وكنموت عليكم.